كيبدا الفيلم بوحده سميتها ايميلي، يلاه كتفيق وكتلقى يديها ورجليها مربوطين وما عارفاش فين كاينه. شوية كتسمع صوت زوجها السابق تشارلي، هو اللي خاطفها حيت تفارقت معاه وبغى ينتقم منها، وبقى كيهددها بالموس. شوية بقى كيخنق فيها، قال ليها والو غني ليا، حتى كانت صافي غتموت وهو يطلقها. وبقات ايميلي كتعتذر ليه وباللي ما قصداش هادشي كامل يوقع، ومستعده تبدا معاه صفحة جديدة. طلبت منه يعطيها النظاظر ديالها باش تقدر تشوف ليه في عينيه. هنا غنعرفوا باللي ايميلي ما كتشوفش مزيان. جاب ليها تشارلي النظاظر، اللحظة اللي عطاها النظاظر شعلت ليه واحد الضو في عينيه، دفعاتو وطيحاتو. ناضت مشات هزات الموس فكات رجليها، ناض تشارلي حتى هو طيحها وبقاو كيتضاربوا. ايميلي قدرت تغلب عليه، ضرباتو بال vase وبقات كتضربو حتى غيب. هزات تليفونها، ملي ناضت ما شافتش نضاضرها وهرساتهم. خرجت من الدار كتلقى راسها في وسط غابه كبيرة، وبقات غاده وكتجري وهي ما كتشوف والو. اتصلت بالبوليس، ولكن البوليس ما قدروش يحددوا الموقع ديالها حيت كانت حبسات ال GPS من التليفون ديالها باش ما يلقاهاش تشارلي، وقالوا لها غادي ياخذوا وقت باش يحددوا الموقع غير من الرقم ديالها. قالت لهم ايميلي اتصلوا بها appel vidéo باش يوريو ليها شي بلاصة اللي تكون فيها بامان بين ما وصلوا عليها البوليس. قالوا ليها ما نقدروش، هادشي اللي كطلبي خارج اطار الخدمة ديالنا. ايميلي كانت كتحاول تقنعهم ولكن طاحت وطاح ليها التليفون وتقطعت المكالمة. هزت تاني التليفون كتحاول ترجع تتصل بالبوليس، ولكن اتصلت باخر رقم، وهذا الرقم ديال وحده خدامه في سوبر ماركت سميتها سام. قالت ليها ايميلي واش انت من البوليس؟ سام قالت ليها لا، باينة راكي غالطه في الرقم. ايميلي قالت ليها بلي هي مخطوفه وكاينه في غابه وما تقدرش تشوف. طلبت منها يهضروا ب appel vidéo وتوريها الطريق. سام في الاول ما تيقاتهاش، كان يحسب ليها شي حد كيتفلى عليها، ولكن ايميلي اكدت ليها باللي هي بصح حياتها في خطر والزوج ديالها السابق باغي يقتلها. بقات كتحاول تقنع فيها، في الاخير سام وافقت تساعدها وبقات كتوريها الطريق اللي تمشي فيها. تمشات ايميلي واحد المسافة، قالت لي باللي يديها مازال مربوطين. سام قالت ليها غتشوف ليها شي فيديو كيفاش تفك يديها، داكشي اللي كان. شافت فيديو وقالت ليها ترفع يديها للفوق وتضربهم مع الركبة ديالها، هكا غتفك يديها. ايميلي طبقات الطريقة ولكن غوتات حيت جرحات في يديها، وسمعها تشارلي اللي كان كيقلب عليها. واحد الراجل دخل سوبر ماركت عند سام وسولاتو الا شي نهار توضر في الغابة شنو غيدير. قال ليها غنقلب على شي نهار ونبقى غادي معاه حتى نلقى اللي يساعدني. زادت سام قلبات كيفاش تحدد الموقع ديال النهر، ولقات باللي خاص تمشي في الجهة اللي كيمشيو فيها الطيور. قالتها لايميلي، قالت ليها ايميلي باللي يلاه دابا شوية سمعت الصوت ديال الطيور وبقات غاده في الاتجاه اللي مشاو فيه. سام déchargea ليها التليفون، حاولت تشارجيه ولكن تهرس ليها الكابل في التليفون وبغات تحيدو، جرحات يديها وخسرت ليها الماكينة ديال العصير. مشات كتصايبها. ايميلي بقات غاده بلا التوجيهات ديال سام حتى طاحت من واحد المنحدر. ملي سالات سام من الروينه ديالها رجعت كتهضر مع ايميلي. بان ليها تشارلي، قالت ليها تخبى حتى يمشي. ملي مشى قالت ليها سام تكمل طريقها، ولكن ايميلي قالت ليها عندها فكرة حسن، هي تمشي تركب في الطوموبيل وتهرب بها، هكا ما غيقدرش يوصل ليها. ركبات ايميلي الطوموبيل. في ديك اللحظة بان سام تشارلي وقالت ليها تخبى. ايميلي قالت ليها غير يوصل قدام الطوموبيل تقولها لها. سام ما بغاتش، ولكن ايميلي كانت مصرة. وقف تشارلي قدام الطوموبيل، ضرباتو ولكن دخلات في الشجرة. هبطات من الطوموبيل وقالت ليها سام تاخذ معاها طرف من الزاج اللي مهرس تقد تحتاجو تدافع به على راسها. ومشات لعند تشارلي اللي كان طايح في الارض وكانت باغا تقتلو بسبب هاد الشيء كامل اللي دار معاها، ولكن سام بقات كترغبها تخليه وما توليش مجرمه وتكمل طريقها. شوية قالت ليها سام بلي تليفونها صافي غيطفى، قالت ليها تعطيها الرقم ديالها باش تتصل بها من شي تليفون اخر، حيت شافت واحد المراة كانت راجعه باش تاخذ ال carte bancaire ديالها كانت نساتها فاش تقدات اخر مرة. سام عيات ما تطلب فيها تعطيها التليفون ولكن ما بغاتش، خلاتها سام حتى دخلات وخدات ليها التليفون. في نفس الوقت ايميلي قررت انها غتوقف وتواجه تشارلي. قالت ليه بلي اتصلت بالبوليس وغادي تعتقل. قال ليها ما يمكنش ديري هادشي وتفلتي من العقاب بكل سهوله. وبقى كيخنق فيها، ولكن زلقات وطاحت في النهر. سام رجعت اتصلت بها وايميلي كانت مازال حيه، ولكن صافي فقدت الامل واستسلمت، وطلبت من سام اتصل بالام ديالها تهضر معاها لاخر مرة حيت صافي غادي تموت. بقات كتودع الام ديالها واعتذرت ليها الام، وسام بقاو كيشجعوها تكمل طريقها. المراة اللي خدات ليها سام التليفون جابت معاها الزوج ديالها وبقاو كيحاولوا يدخلوا عليها. في نفس الوقت تشارلي لحق على ايميلي وبقى كيخنق فيها حتى صافي كانت غادي تموت، وهي تفكرها سام في الزجاجة اللي هزات معاها، ضرباتو بها وقتلاتو، وسام شدوها البوليس. من بعد سام وايميلي ولاو اصدقاء. هنا غيكون سالا الفيلم ديالنا.